السلام عليكم، معكم نبيل، technicien متخصص في les plaques la système automatique. كما تشوف هاد les plaques كان عندنا مشكل ديال تسريب الغاز، يعني الله يحفظ السلامه، تيشعل شوية كيف بحال تبغي طردك. الحمد لله، بفضل الله سبحانه وتعالى صاوبناه. دابا غادي نعاود له réparation ديال ال gicleur ديالو كيف ما تشوف باش نولي نسيه. تابعنا الجزء الثاني بعد الاصلاح ديالو. عدنا لكم الجزء الثاني بعد réparation ديالو. فصاوبنا له، دابا صاوبنا له المشكل ديالو، وانه كان عندنا défaut ديال تسريب الغاز. دابا راه ناضي لاحقو طريقو كما تتشوف la flamme. كاين عندنا مشكل كذلك في هذا، تيخدم شوية بحال تبغي يطردك. هذا هو راه مزيان ديالو. كذلك هذا كان compression ديالو ضعيف شي شويه، دابا راه مزيان. دابا راه نقطعو. دابا راه ناضي. دابا حقو طريقو كما تتشوف ناضي. نعاود نقطعو، قطع قطع قطع. واللي بغى شي استشاره ولا بغى شي خدمة مرحبا بكم عندي.